كده وايت لانج على فنت، تحتاج تحط بريشر عالي قوي. يعني انت كنت تحط كام 25 على 5 25 حاطط ايه بريشر عالي، تيجي تبص الولد تلاقي مفيش اير انتري يا دوب، وتلاقي الشيست رايز يا دوب بالعافيه، الولد ده في اير انتري داخل والساتوريشن يا دوب محقق. الولد ده احنا عارفين الكورس بتاع الار دي اس بعد يومين ثلاثه بتلاقي السيرفانتا تبتدي تتفرز. لما تتفرز السيرفانتا تعمل ايه؟ تبتدي الكومبلاينس تتحسن، سيلف ستنشن يقل، الكومبلاينس تتحسن، فالفانكشن كاباسيتي تزيد. فيقول لك ايه؟ طالما ما اديش سيرفانتا هات كرسي يقعد جنب الولد. ليه؟ لان في اول ما يبتدي يتحسن الولد ده وما تلحقوش الواد يفرقع. كناش عارفين الواد ده يفرقع ليه؟ طب ما هو ما فرقعش من الاول. ليه؟ عشان نفس القصه دي، اللانج كانت ستيب، البريشر اللي انا كنت حاطه كان مدخلي تايدال فوليوم قليل جدا. اول اللانج ما بقى كومبلاينت التايدال فوليوم ينط في السما فوليوتروم. اللانج كانت بتاخد لها 3 4 مللي هواء، بقت تاخد 20 30 مللي هواء كومبلاينت. فالولد هوب لو ما لحقتوش في خلال نص ساعه الولد ده يفرقع مني. فيقول لك على طول اقعد اول ما تلاقي الولد ده اول ما تلاقي الولد ده ابتدى سبيشال حلو انزل بالبريشر اللي انت حاطه. خلاص بس انا بقيت فاهم انا بعمل ايه. زي بالظبط لما تدي السيرفانتا الواد هو تديله سيرفانتا، يقول لك اول ما تدي السيرفانتا انزل بالسيتنج بتاعها، انزل بالبريشر. ليه انزل بالبريشر؟ عشان انت حسنت الكومبلاينس بتاعها. البريشر اللي انت حاطه ده هيدخل تايدال فوليوم كبير، والتايدال فوليوم الفوليوتروما دي اللي بتعمل الانجن، مش البريشر مين ايه، لا ده الفوليوم. خلاص انا بقيت فاهم انا بشتغل ازاي. اوكي طيب نرجع تاني لللانج بتاعتنا. اللانج هي بتكون تمام. عايز ايه؟ حط في دماغك الولد ده الريزيستنس بتاعته كل السكريشن دي بتعمل مشكله في السلو ريزيستنس عاليه. زود الريزيستنس يبقى التايم كونستنت طويل، يبقى الولد ده محتاج ريت قليل واكسبيراتور. خدوا بالكم انا نفس الاسيس كنترول ده لو اعمله فوليوم، خدوا بالكم الفوليوم ده يقول لي ايه؟ تايدال فوليوم. عايز تايدال فوليوم قد ايه؟ طب فين البيك انسبيراتور بريشر؟ فين البريشر في الانسبيريشن؟ مفيش. اظبط تايدال بقول له والله انا عايز ايه؟ 80. مش احنا الولد ده قلنا 10 60 يلا يا عم 60 والريت بتاعي 30 والبيك 5 زي ما انا. يلا بسم الله اكسب. البريشر اللي هيديه كام؟ هو اللي هيدي بقى. تعالوا نشوف كده البريشر بقى كام. ظبط الريت والفوليوم بس. لا ما هو هنظبطها. البيك البي اي بي 13 شايفين هنا بيوصل لكام؟ ده هيفضل يعني المفروض يحقق لي دي 60. لما هنشوف البريشر اللي هو مداه هو هنا بيحسب البريشر بتاعنا. البيك بريشر اهو 62. شايفين الرقم قد ايه؟ ده البيك بريشر جاز بيحسبه اهو 63. البيك 63 ليه؟ عشان يحاول يحقق ال 60 اللي انا عامله، لان اللانج ايه؟ ستيب. نفس الفكره. يبقى في الفوليوم كنترول مود ايه اللي بيتغير؟ البريشر. يفضل يعلي في البريشر حتى يدي لك الارم ويقول لك البريشر لا انت كده الولد ده بيخسر. خلاص؟ يبقى انا كل ما كانت اللانج ستيف انا كده مش هعرف احقق التايدال فوليوم اللي انا محتاجه. بالعكس هبقى محتاج ايه؟ محتاج بريشر عالي جدا. ما هو الجهاز الدنيا مقفوله قدامه اهو لانج ستيف، وهو انت بتقول انا عايز 60 مللي، لحد دلوقتي جايب 29 مش عارف يدخل، فبيضطر يفتح ايه؟ يزود ايه؟ يزود البريشر عشان يدخل. مش الفكره، لان انا شغال فوليوم كنترول مود. هو الاسيس كنترول هو بس انا شغال فوليوم. فعشان كده احنا بنقول كل ما كانت اللانج ستيف كل ما كنت اشتغلت بريشر كنترول ده احسن. لان انا كده دلوقتي انا بعذب، يعني انا بعذب اللانج دي عمرها ما هتاخد ال 60، عمرها ما تاخد. فانا اشتغل على البريشر. ايه؟ البيب زي ما هو مفيش حاجه، مفيش تغيير فيه. 5 لا هو الجهاز بيحاول يدخلك كل نفس تايدال فوليوم اللي انا محدده، ده فوليوم كنترول فبيزود البريشر. خلاص تمام. يبقى احنا بس وصلنا للقصه ان انا المودز بتاعتي كلها
في منها بريشر وفي منها فوليوم. الاس ام في برضه في بريشر وفي فوليوم، وعرفنا الفرق ما بينهم ازاي، والاحسن ان اشتغل ايه. سيفلي اشتغلوا بريشر كنترول. تمام. طيب SIMV ولا AC؟ اي سي اي حاجه اللي انتوا عايزينها اللي يعجبكم. ايه الفرق؟ ايه الفرق؟ تعالوا نعرف الفرق ما بين ايه الفرق ما بين المود وبعضها عشان السؤال اللي باخد بتاعنا. شوفوا المود هنا ايه؟ ادي اسيس كنترول فنتيليشن بريشر وفوليوم، والساين في بريشر وفوليوم، وحاجه اسمها سبوتينيوس اللي هو ايه؟ اللي هو السباب او البي اس اللي هو البريشر سبورت. دول الخمسه رئيسيين اللي عندنا. ده هو كو وده هو كو وادي ده الخامس. لان الاس اي ام في ده لو مفيش سنكرونايزيشن هيشتغل لي ايه؟ اي ام في بس. لو هنا الجهاز ده مثلا مفيهوش سنسور مثلا مفيش سنسور اخد اي ام في اخد سي ام في. هنقولها لكم هنبتديها لكم بالراحه من الاول. سي ام في كنترول مانداتري فنتيليشن ده عباره عن مود انا بعمل فيه كنترول لكل حاجه، والبيبي بس ما بياخدش نفس وانا ما بسمحلوش انه ياخد نفس، ماليش دعوه. وبقول له كمان ما يتنفسش. يعني ايه ما يتنفسش؟ يعني انا مش مديله فلو هنا ولا بخليه يفتح فالف عشان يتنفس، ملوش دعوه. خلاص. الموضوع ده غالبا السي ام في لوحده ده ما بستعملوش. تمام. بس انا لو بيبي جالي مثلا وهو قبلي ما ياخدش نفس خالص ضايع خالص بحطه عليه انا مش قلقان. تمام. طيب المود ده انا بعمل فيه كل السيتنج. قال لك المود ده ما ينفعش طوره شويه، فعمل مود اسمه اي ام في. البيبي بيتنفس والجهاز بيدي انترميتنت بريث ما بين الانفاس وبعضها. نوت سينكرونايز. الله ينور عليك. نوت سينكرونايز يعني ايه؟ بيبي يتنفس ممكن الجهازين يجوا مع بعض، يجوا ضد بعض، وده اللي بيحصل فيها الاسينكرون اللي احنا بنقول عليه. خدوا بالك في فرق ما بين الاسينكرون اللي هو الفايتنج وان البيبي يبقى صاحي، دي مش عكس بعض. الناس متخيله طول ما البيبي صاحي هو بيفايت على الجهاز، هو بيعمل ايه؟ في اسينكروني مع الجهاز. لا، احنا عايزين الاثنين، عايزين البيبي صاحي سينكرونايز. في سينكرونايز يا دكتور اي سبوتينس بيسنج احطه على سينكرونايز. ايوه، اي بيبي لازم بيتنفس احطه على مود سينكرونايز. لازم. طالما ما ينفعش انا كده بخسر كتير. الكونسيبت اللي عندنا ان انا الغي البيبي خالص ولا اشتغل بالفنت. يقول لك نايم البيبي ماليش دعوه بنفسه نايم. لا، راح وقت ان انا نايم البيبي ده واعمل. امتى نايم البيبي؟ لو البيبي ده فيجرس، الواد ده عمال يتنطط على البتاع ويشد في التيوب ولا مش عارف بيعمل ايه، والواد لا، ده انا اديله سيديشن خفيف كده عشان يهدى، مش عشان اوقف له نفسه. زي الناس مثلا تبص على تمشي على الواد تلاقي الواد ستريس على البنت، يقول لك ايه؟ زود السيديشن. طب زود السيديشن ليه؟ عشان تخلي الستريس ده يروح؟ وانت عايز تعمل ماسل برانسز يعني ولا ايه؟ ولا انت يقول لك لا عشان الواد يريح؟ الواد مش هيريح لانه مش واخد سيديشن كويس. اللي هيريحه ان انا اظبط السيتنج بتاعته. في فرق ان انا نايم بيبي عشان الولد ده عمال يتحرك وعمال يشد في التوبه هنا وهنا، وان انا نايم بيبي عشان الستريس ده. لا، الستريس ده انا بظبطه بالسيتنج بتاعته. اتفقنا؟ والراشونال بتقول ان انا لازم اخلي البيبي ده ياخد سبوتينيوس بليز، ده حافظ له عليها. انا بزود وبقوي المسلز بتاعته، بيقدر يعتمد على نفسه. في نفس الوقت بعمل سينكري ما بينه وما بين الجهاز، واخلي الجهاز اكسشينج كويس قوي. تمام؟ واريحه هو. فاصبح عندي الاي ام في والسي ام في لوحدهم عفى عليهم بالثمن. بس انا ممكن اوقات اضطر ان استعملهم. امتى؟ لو حتى انا عندي جهاز ما فيهوش سنسور باظ، اعمل ايه؟ كان في جهاز اللي هو التريجر بيبي لوك لما بنشتغل عليه بتاع اليونيت، كان دايما عليه اكسترنال سنسور كده، واول ما يجي الرئيس التمريض تيجي واخده السنسور وتيجي شايلاه في الفلان. ليه؟ عشان ما يبص. ده لو الممرضه بصت دلوقتي يقول لك فالاحسن ان انا اشيله. التفكير المصري طبعا. تمام؟ فانا بقول لك ايه، وتلاقي الناس شغالين اس اي ام في. اس اي ام في هو في اصلا في السنسور اصلا، فانت غصب عنك شغال اي ام في مالكش علاقه بالجهاز، وانت ضاحك على نفسك تقول ده انا شغال اس اي ام في وفي سينكرونات. مفيش حاجه. هنقول قصه السنسور دي لوحدها، بنقولها دلوقتي هتخدموها دلوقتي. طيب الاي ام في ما ينفعش. ابتدوا يقولوا مود
الاي ام بي ده عايزين نطوره نعمله اس اي ام بي. يعني ايه؟ انا عايز احافظ على الكنترول ريت اللي انا بديها، تمام؟ يعني انا الولد ده في الاي ام بي كنت بديله 30، انا عايز افضل اديله 30، بس في نفس الوقت ال 30 دول يبقوا ماشيين مع نفس البيت. عمل ايه الجهاز في الموديل اس اي ام بي ده من الاخر؟ ان هو انا عامل مثلا مدي نفس 30 اهو، انا مدي في الاس ام بي نفس 30، يعني كل ثانيتين الجهاز هيدي نفس لمده نص ثانيه، يبقى الاكسبيراتوري فيز بتاعته كام؟ ثانيه ونص. طيب الجهاز يعمل ايه؟ يجي في اخر الاكسبيريشن في اخر نص ثانيه يشغل حاجه اسمها ويندو تايم. ايه الويندو تايم ده؟ يشغل السنسور بتاعه، يشغل السنسور بتاعه في الوقت ده. اول البيبي ما يجي ياخد نفس في نص الثانيه دي الجهاز ايه؟ يجي مديها له، يجي مديله النفس يكمله. يبقى دلوقتي هو استنى البيبي ياخد وهو ساعد عمل سينكرونايزيشن ولا لا؟ طب البيبي عدت النص ثانيه دي ما خدش، يديله ما يعديش الثانيتين الا لما يديله، بس انا وانا بديله هو ما كانش بياخد نفس، يعني انا مطمن ان مفيش اسيد. يبقى انا حققت المعادله الصعبه ان انا اديت تريت محدد في نفس الوقت راكب على سينكرونايز مع الريجولار بيسي. ما هو الريجولار فعلا، وانا استفاد المهم ان انا في 60 دقيقه في الدقيقه هديله 30 نفس. لا اقصد ان انت الاثنين ما يجوش على بعض برضه. ما يجوش على بعض ازاي؟ يعني البيبي خد نفس والجهاز خد بعض، بس البيبي خد نفس الجهاز كل ثانيتين يدي نفس. البيبي مثلا خليك مره 4 ومره 2. البيبي يتنفس زي ما هو عايز، المهم وانا بدي النفس كل ما تزيد مع بعض. البيبي يتنفس في النص ماليش دعوه، هو بياخد 30 زياده ماليش دعوه، انا ما بعرضوش، انا المهم النفس اللي بيديه الجهاز يبقى ماشي مع نفس ايه؟ البيبي، يا اما بيديه في وقت هو ما ياخدش فيه نفس، يبقى كده مفيش تعارض اهو. يبقى الاس ام بي ده اللي الناس بتحبه كلها وبتعشقه زي الفندام كده، بيعشقوه ليه؟ عشان هو حقق المعادله الصعبه ان انا محتفظ بريد العيان غصب عنه هياخد ال 30 بتوعي، وفي نفس الوقت انا ضامن ال 30 دول هياخدهم ايه؟ سينكرونايز. عرفنا الفكره ايه؟ عن طريق التايم اللي هو شغال هي دي الفكره اهو. السؤال ده اللي انا جاوبت عليه دلوقتي.